ولاقيته صدفة وقوة لما يحكي. ومرتاح قال لي وحتى ما قمت ابكي. الله. هذا البرود اللي كنت ما حاسب له. هذا البرود اللي كنت ما حاسب. وهذا الطريق اللي ما ردت نوصل له. الله. واقف ببابا وقال لي ها شنو ثاني؟ الله يرزقك روح حبلك ثاني. الله. ظليت واقف منصدم ما رديت، تمنيت فزعة رجلي واوصل للبيت. الله. واوصل واقول لك كنت احب مو تعويد، او اخر رسالة اقراها لك مو تهديد. الله. انا الغشيم الكون تنسى ايامه. واسف قبل مو هسه كنت احلامه. الله الله. انا الكبير الزغرت روح وياك، ايش تنفع ركض جفينك على اجدام. الله. واسف واكرهك واسف من الايام خلصت، مسحت حروفك من الجام.